جامع دارالعلم راغل خوشالي جامع دارالعلم راغل خوشالي جامع دارالعلم راغل خوشالي فيه أجرا عظيما يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. ما شاء الله. मदारिस अमन की पहचान इमामत की अलामत है। मदारिस अमन إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع